S'il vous plaît, maintenant le dessin. Le dessin normalisé du système roue vis sans fin. احنا دابا شنو قلنا عندنا une roue cylindrique à denture hélicoïdale. La roue à denture hélicoïdale et vis sans fin. La roue كنعرفو نديرو ليها le dessin تاعها. يعني بحال مثلا roue cylindrique à denture droite يعني rectangle traversé par trémix fin la matière etc etc هادشي تنعرفو. فوالا هنا دابا مثلا لو لوجمون د l'arbre هنا عندنا لا ماتيير كوبي من لوطخ في بيان سور trois cercles, cercle de tête, cercle primitif, cercle de pied n'est généralement enlevé, n'est pas représenté, et le moyen. Bien sûr, en schéma cinématique, يعني غنديرو في هاد لا في يعني كتكون عندنا هاد لا ريبريزونطاسيون ديال لا غودونتي وهنا بيان سور ترسم لو سيركل بريميتيف داكوغ. ميتنون اللي خصنا نعرفو واللي خصنا نتعلمو هو لا ريبريزونطاسيون دو لا فيس سون فان. دابا هنا لا فيس هو هذا يعني كنعتبر بان لو فيلي هي ليكيفالون ديال اون دون ولا ريبريزونطاسيون ديالو ماشي بحال لا ريبريزونطاسيون دو normalisé de filetage. Non, هاد la vis sans fin qui est engrainée avec une redentée à denture hélicoïdale يعني ترسمو بحال تقريبا لا ريبريزونطاسيون ديال لا كريمايير هي سيلندريك. دونك عندنا لا فيس هنا فين تيكون دائما ايبولي فوالا لاكس دو ريفوليسيون. وهنا لو سومي دابا مثلا فاش كنجي نشوف فوالا هذا هو لو سومي وكاين عندنا لو فون وكاين او ميليو كاين لو بريميتيف يعني السومي والتحت هنايا لو فون وبيناتهم كاين البريميتيف. ديما حنا هذاك كنرسمو لو بريميتيف نرسم اون لين بريميتيف ياك ولكن لو بيي اي توجور enlevé. إلا شفت من هاد لا في لا بروجيكسيون سيركولير بيان سور هاد ça sera le diamètre اللي غيعطينا cercle de tête وهاد لو diamètre s'il vous plaît غيعطينا cercle primitif. هنا cercle diamètre de tête يعني DA وهنا هاد entre هاد لي تريميكس فان diamètre primitif. دونك هنا غادي نرسم لو diamètre primitif بيان سور. إلا شفنا هنا هاد ليبولمون يعطينا ان سيركل ما تيهمناش داكوغ ان سيركل بلان بيان سور لأن دابا إلا درت لا كوب هادي غتكون اشوري هاد التقلانية غتكون اشوري. هنا عندنا لا ماتيير ولكن هاد لا دون نو سو كوب جامي داكوغ. يعني هذا علاش كنلقاوها مثلا نو اشوري سي بون. ولا هادي هي لا ريبريزونطاسيون نورماليزي دو لا فيس سون فان ماشي بحال لو بينيون اربري اتونسيون. يعني لو بينيون اربري يعني تيكون عندنا فوالا حتى هو تيكون ايبولي ولكن كنديرو واحد لا كوب لوكال هنايا كوب لوكال بور مونطري سيل فو بلي لا دونتور. كندير لا دونتور يعني كنرسم le trait correspond pied et le trait correspond sommet et بحال لا دونتور العادية يعني كوم سا. يعني كنحطها هنا وكنبينها بار اون كوب لوكال. يعني درتها ليكم باش متغالش ليكم مع لو بينيون اربري. فوالا الشيما سينيماتيك هنا بيان سور في الشيما سينيماتيك ديال لو بينيون اربري عادي يعني بحال اون غودونتي عادية. تندير هنا
اكس ديما تندير هاد لاكس لانه سي ان بينيون اربري. بينيون اربري. هنا لا في سون فان في هاد لا في كيفاش كيترسم؟ كندير ريكتونغل هكا فوالا و تندير وسطو اون كروا بحال هكا. اتونسيون ماشي ليزون غليسيان، سي با لا ريبريزونطاسيون دو ليزون غليسيان. من هاد في هاد لا في لوتر في بيان سور يبان ليا ان سيركل، يعني غنرسم لو سيركل بريميتيف. في هاد لا في غنرسم لو سيركل بريميتيف فوالا. هنا ليزون غليسيان تيكون تقريبا قريب الكاري ياك، و تندير فيه اون كروا. ماشي هاد لا ريبريزونطاسيون ماشي هي هادي، attention هادي ليزون غليسيان. هذا سي لا ريبريزونطاسيون دون بيس دو لا فيس سون فان في هاد لا في. اما في لوتر في راه كرسم شيما سينيماتيك ان سيركل، يعني انا هنا كتبان ليا بحال اون غودونتي في لا بروجيكسيون سيركولير، دونك ترسمت هنا سيركل بريميتيف. ميرسي.